السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يسعد أوقاتكم متابعيني الكرام، وأهلا وسهلا فيكم مطبخي. رجعت لكم بعد غياب، وكان لظروف غصب عني، والحمد لله رجعت. ما بدي أطول عليكم. رح نعمل اليوم مع بعض كيكة كيكة الشوكولا مع ال orange. كيكة ولا أروع من هيك، مزيج من نكهة الشوكولا وال orange. جربوها معي وكتير كتير رح تعجبكم. عنا أول شي 3 بيضات، رح ضيف عليهم معلقة فانيليا صغيرة، واخفقهم كويس. هلا بضيف عليهم كوب سكر وبخفقهم حتى يدوب السكر ويبيض لونه. هلا رح ضيف عليهم 3 معالق لبن زبادي، بيعطيني طراوة وهشاشة للكيك. وراح ضيف كوب عصير orange fresh. نستمر بالخفق. نص كوب زيت نباتي. وبشر برتقالي. نص كوب كاكاو خام powder. نخلط المكونات كويس. هلا بعد ما المكونات تجانست مع السوائل، تجانس مع الكاكاو، راح اضيف كوبين طحين منخول. راح اضيف فوقه معلقة baking powder، معلقة كبيرة. وراح اضيف ربع معلقة صغيرة بيكربونات الصودا ورشة ملح. بخلط المكونات حتى يختفي معي الطحين. هيك الخليط صار عندي جاهز وصار بهالقوام هاد، اختفت كل ذرات الطحين. هلا انا عندي هون قالب دهنته بسمنه ورشي عليه طحين، رح فرغ الخليط فيه. ومشغلة الفرن مسبقا على درجة حرارة 180، بخليه ربع ساعة، بعدين بهدي الحرارة لل150 وما بفتح الفرن قبل نص ساعة. نخبطه 3 خبطات حتى يطلع الهواء منه ومندخله على الفرن. هلا انا لبين ما يصير عندي الكيك، يستوي الكيك، راح اجهز للصوص. عندي كوب كريمة، راح اضيف عليه كوب شوكولا. لازم الصوص دائما الكريمة قد الشوكولا، يعني نفس المقياس. راح احركهم على نار خفيفة لبين ما تذوب الشوكولا مع الكريمة. هيك اختفت عندي الشوكولا، دابت. راح احط لها معلقة صغيرة زبدة، وراح احط لها ضيف لها معلقتين عصير برتقال مع برش برتقال مشان يعزز معي نكهة البرتقال. لا تزودوا السوائل لأنه السوائل مع الكريمة ما بيمشي الحال، معلقتين بس. هيك أنا الصوص صار عندي جاهز. هاي كيكتنا بعد ما طلعتها من الفرن، شوفوا ما شاء الله تبارك الله، أخذت معي حوالي 35 دقيقة بالفرن. أنا بعد ال 30 دقيقة بيعود الخلة بختبر إنه استوت معي الكيكة ولا لا. هلا طلعتها من الفرن مثل ما قلت لكم 35 دقيقة، راح أتركها حوالي 10 دقايق حتى تبرد وبعدين نقلبها. هلا بعد ما بردت كيكتنا راح سقيها بالصوص اللي سويته. كيك شوكولا بنكهة ال orange، ولا أطيب من هيك. وبشر البرتقال اللي سويناه راح يعطيه نكهة رائعة. وهلا هيك بعد ما سقينا الكيكة بالصوص راح فرجيكم اياها. شوفوا ما شاء الله كمية الهشاشة اللي فيها، كيكة ولا أروع من هيك. جربوها وشوفوا مزيج النكهات، نكهة الشوكولا مع ال orange، صدقوني رح تعجبكم كتير كتير. شوفوا الكيكة لسه سخنة. كيكة ولا أروع من هيك. تقطعت معي لسه سخنة. شوفوا ما شاء الله، شوفوا تبارك الرحمن، كيكة شهية ولذيذة. بتمنى تنال إعجابكم. إذا عجبتكم الكيكة وعجبتكم طريقة العمل لا تنسوا تدعموني ب like و share، وإذا كنتوا جدد على القناة فعلوا زر الاشتراك حتى يوصلكم كل جديد.